ويرشدنا إلى أمور هامة تفيدنا في حياتنا الفردية والاجتماعية، فليتفضل مشكورا ومأجورا. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنا اسمي محمد الكويتي، أنا من الإمارات. يعني أنا سعيد جدا أن أكون بينكم اليوم، يعني أحس بالاعتزاز والفخر أن أكون معكم اليوم. يعني أنا وصلنا أمس إلى جودبور، يعني مدينة جميلة جدا، وفي الطريق إلى هنا المكان جميل، اسمها صحراء لكن ما شاء الله الزراعة والخضار كل مكان ما شاء الله. أنا أشكركم على حسن الاستقبال، يعني ما قصرتم صراحة، يعني شيء يعني أفتخر فيه. جزاكم الله خير. شفنا هذا المكان الجميل، مدرستكم مدرسة جميلة جدا، والأساتذة يعني ممتازين ما شاء الله. وشفنا منكم الحين قراءة قرآن ما شاء الله، قراءة جميلة جدا، والخطبة العربية، العلم، الخطبة الإنجليزية كان شيء ما شاء الله مبهر، يعني كلام جميل جدا. يعني جزاكم الله خير. جزاك الله خير الشيخ.